3 مشروبات دافئة تخفف السعال المزمن الذي يستمر لفترات طويلة خاصة في ساعات الليل. أولاً، النعناع هو أفضل مشروب طبيعي للسعال المزمن، وكذلك يعد مضاداً للميكروبات والفيروسات. ثانياً، البابونج يهدئ السعال وكذلك يعمل كمضاد للالتهابات. ثالثاً، الزنجبيل يخفف أعراض نزلات البرد والإنفلونزا، فضلاً عن كونه مضاداً للفيروسات والبكتيريا ويساعد على تدفئة الجسم.